الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه
وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين صدقت يا رب العالمين दानियाल मुर्तज़ा बच्चा उन्हें पता करो जी नात पढ़ा दानियाल मुर्तज़ा की दावत की साहब हासिल कर रहे थे जनाब मोहतरम शरीफ साहब जो एक रास में मुदर्रिस भी हैं इमाम भी हैं और उस इंतज़ाम में दरख्वास्त के तहत अल्लाह ताला के अमल में अल्लाह ताला के ईमान में और उमर में बरकत अता फरमाए आमीन। अब मैं अपने परवरदिगार मस्जिद के इस मस्जिद के तालिब इल्म रुमान आवाज़ को दावत दूँगा वो नात के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीया नात पेश करने के लिए, खौफ हासिल करने के लिए पेश करूँ।